Hi، كيفكن؟ شو الأخبار؟ عم صور لكم بالليل لأنه بعد شوي رايحة على المطار ولسه عم ضبضب الغراض لحد الآن، واشتريت غراض جداد كمان بدي ارجع احطهم جوا. فهلا عم ضبضب الشنطة اللي بدها تكون معي على الطيارة. فحبيت سلم عليكم واحكي لكم شوفوا شو اخذة معي. جبت هدول حرير، ربطة حرير وكله حرير مشان شعري ما هيك، عرفتوا؟ انا اخر فترة دايما عم حط شي على شعري، هي شو يسموها؟ طاقية، طاقية حرير حتى لما نام مشان ما يعربس شعري. فانا شفت هاي قلت اوه حبيت، فجبتها. Okay افتحها هلا، ما بخاف يضيعوا. ما بضيعوا، بتحطهم بالشنطة بس افتحيها. Okay خلص رح افتح، خلص فتحتها. Okay so هي انا صراحة ما بستعملها. بس زين كيف تستعملها؟ انا بعرف بس كيف تستعملها. ايه بستخدمها قوس. قوس. قوس مشان شعرك. Okay وفي ربطة cute حرير، وفي ايه هذا وجه مخدة، I know هذا وجه مخدة كمان حرير. هذا وين شايفين محلاه؟ هذا ما راح اخذه معي، بس ايه بحطه اول شيء على مخدة الطيارة، بعدين على مخدة الأرض. ايه ايه لك. بس الطاقية مو اخذة. اياها؟ طاقية الشعر. لا بلا عليك. هي طاقيتك؟ هي طاقيتي. Okay. هي طاقية الشعر. Okay هدول رح احطهم. ييه شوفوا النظارات محلاهم. Wait خليني طولهم. Oh my God حبيته، حلوين كتير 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 كتير. هدول رح اخذهم، بس هدول بال hand bag مو هون. هدول ماما حطت لك اياهم هدول. اوه هدول ايه صحيح. هدول حزيتي هدول الذهبيات. هدول شو؟ الذهبيات. واخذت لك الزهر. اوه لا هذا كتير حلو، هذا خطير، هذا خطير على المستوى. شايفينه محلى؟ عن جد هذا حلو. ذهبي زهر كثير حلو. ايه okay هدول اخذتهم. لا بعد في، بعد في بس لماما يعني استعيرهم منها معلش. Okay الليلة طيارتي، اللي سهران بيحضر فعاليات السفرة، بما اني زمان ما عملت فعاليات، عرفتوا انا بعمل فعاليات بالمناسبات الحمد لله. بس وين مسافر؟ لا ما رح اقول. لا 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 ما رح اقول. لا مو مو. Okay شو هذا؟ شوف ماما شو جايبه. هدول نظاراتي امي. Okay خلص ما رح اقرب لك عليهم. هدول اليوم الذهب والفندي فضة. ايوه هدوك؟ ايه. Okay okay. وعم ضبضب لسه بعد، ما رح اقول، لا ما رح اقول وين مسافرة، لا تحرجوني. بس المفروض انتم تعرفوا، يعني المفروض تعرفوا لحالكم وين مسافرة. هلا لا شو خاص؟ لا شو؟ شكرا. شو؟ غنية لها علاقة بالسفرة. ما فهمت شو؟ قال غني غنية لها علاقة بالسفرة. لا لا ما تغني غنية لها علاقة بالسفرة. عسيرة الأغاني، عسيرة الأغاني. قولي لهم إنه الكليب بيطبطب. لا قبل الكليب في شيء كتير حلو صار، اللي هو إنه نجمة ب4 شهور وصلت ل100 مليون. اوه هلا صارت 100 مليون، يعني شوفوا المناسبات كلها ورا بعض. وعلى فكرة بعد بكرة عيد ميلادي. Okay بس بكرة عيد خطية صار عيد ميلاد خطية. وعيد ميلاد خطية، لا عيد ميلاد خطية كان من 10/5. ايه من شي 5 ايام. هلا صارت 370 مليون. 370 متأكدة؟ ايه ان شاء الله واكثر صارت كمان. متأكدة هالقد؟ يمكن اكثر، استنى نشوف. خلينا نشوف لنتأكد. بس أنا كتير فخورة بحالي، مبروك علي وعليكم نجمة 100 مليون. بس انت النور خطية. هلا انت نور على الطريق. So كتير فرحانة بهالشي وكتير فخورة بحالي. خطية خطية. والحربين كمان 100 مليون. الموسم، نجم الموسم فيها فؤاد جنيد. وهي الغنية لإيه؟ لأنه شخصية وعامل character وشخصية. لا تحكي ماما please. بس رح اقول لكم شغلة. لا تحكي، لا تحكي. نجم السنة. okay، عسيرة الروحة اجى ال dress. اجى الغالي يا مو. اجى ال dress هلا. اوه حلوين كثير، بس هدول والله كلهم طوال علي. انا بدي تقيسي تقيسي، لانه اصلا small، هذا سمول. بس طوال طوال. حنشوف هذا السمول ماما. okay. بيسو بدي منك طبعا تعطيني reaction بدون ما تحسيهم شو هو هذا الشيء. wow. ياخ شو حلوة. لا عم تمزح. هاي اشوف، ما رح طلع، ما رح طلع، ما تخاف. بتوسع كل شيء. بتوسع. موبايل. هيك شو، wow خطيرة خطيرة. هلا it's too much، بس شو باخذ لي فيها كم صورة. بتعرفي شغلة ماما يعني. ايه عرفت، فهمت عليك. لا مو هيك، هيك. yes. wow. صح. هي رح شو كان عم نحكي نحن؟ okay، انا هلا انتبهت بهال story قد شعري طويل. قولي ما شاء الله. ليه؟ والله ما هو عم سوي شعراتي مشان بالسفرة، ولما اوصل وهيك يكونوا شعراتي حلوين ومرتبين. لك هاي، لك هاي. تنتين. تنتين. احتياط. ايه احتياط. بس كيف بيتعلقوا هدول؟ شوف لي لهم طريقة. طيب okay okay. اسهل شيء بالعالم. لا. ايه بس خايفة ما الاقي هنيك، عرفت؟ لازم. okay so بورجيكم شو اشتريت. دقيقة، طيب رح اخذه معي. والله ريحة الفستان طيبة. عن جد؟ مبخرينه لانه. عن جد؟ بتعرف شو بيستان امانة. okay شوفي شو جبت، كثير حلو، حسيته صيفي كثير والوانه حلوة، فجبته رح اخذه معي على السفرة. ابيض؟ ابيض ساده ما في. بس بتعرفي حلو هذا على الجينز وحلو على حلو على كل شيء. حلو على الابيض، حلو على كل شيء. حلو حلو، ايه حلو كثير. هذا رح اخذه معي كمان. جبت كثير قصص كثير بس انضبوا. محلاه هذا كثير حلو كمان اذا بدي اعمل. wow شو حلو. صارت من قبل ولا هلا؟ لا. نحن عم نشفر نص الكلمات. okay مو تقولوا لي بيسان خفي خفي هالاطلالات الحلوة وهالجمال، ما فيني. ماما حطوا مكياج بدون كراتين. اطلالات نار والله نار. جوني عم قول في شنطة، شنطة لونها بني بخزانة. رح احطهم بالهون للسفر مشان اخذهم معي. لا بني بني. okay انا بالسفر ما بطيء صور، بس هاي السفرة لانه متحمست لها رح صور لكم فعالياتها. okay رح اصور لكم من اول ما نطلع ولما نوصل، وانا بالطيارة رح اصور لكم. okay مع اني انا بالسفر عن جد ما بحب كثير صور، ما بعرف ليه بحس السفر هيك بكون. بس هاي السفر متحمسة قلت لهم لاني متحمست لها بدي اصور لكم وبس. والله بس يصير وقت نروح على المطار بصور لكم.